أصدح بصوت القصيد وهات طيف العبير، نعزف مواويلنا وارواحنا تطربه. حي الله منه حضار وعد المحب الكبير. تم التسجيل والمكساج في استوديو اللحن المثير. تنفيذ أرقى الزفات والشيلات. لطلب الزفات والشيلات يرجى الاتصال على الرقم 053-83-88-376 أو من خارج المملكة 00-966-53-88-376. ضيف عود ومسكن في بساط الحرير، يا مرحبا يا هلا في نعت المرتبة، بالفل والكادي والازهار زينات كثير، والياسمين عطرها الاحباب متواجبة. اصدح بصوت القصيد وهات طيف العبير، نعزف مواويلنا. تم التسجيل والمكساج في استوديو اللحن المثير. تنفيذ أرقى الزفات والشيلات. لطلب الزفات والشيلات يرجى الاتصال على الرقم 055-83-88-376 أو من خارج المملكة 00-966-55-83-88-376. نعزف مواويلنا وارواحنا تطربه. حي الله منه حضر وعد المحبة الكبير وافراحنا. تم التسجيل والمكساج في استوديو اللحن المثير. تنفيذ أرقى الزفات والشيلات. لطلب الزفات والشيلات يرجى الاتصال على الرقم 055-83-88-376 أو من خارج المملكة 00-966-55-83-88-376. تم التسجيل والمكساج في استوديو اللحن المثير. تنفيذ أرقى الزفات والشيلات. لطلب الزفات والشيلات يرجى الاتصال على الرقم 055-83-88-376 أو من خارج المملكة 00-966-55-83-88-376. في وعدنا اللي ابد ما نلقى مثله نظير، به الجزايل تصوغ. تم التسجيل والمكساج في استوديو اللحن المثير. تنفيذ أرقى الزفات والشيلات. لطلب الزفات والشيلات يرجى الاتصال على الرقم 055-83-88-376 أو من خارج المملكة 00-966-55-83-88-376.